بدي كاس مي باردة كثير مسوبة. كاسة مي بسرعة، كاسة مي للآنسة. يلا تعي يا إسراء اقعدي هون. هي آنستك سلمي عليها. مرحبا، شلونك؟ شلون صحتك؟ قبضنا. إيه مو هلا آنسة، مو هلا، طولي بالك، بدنا نضيفك، نقدرك، نحترمك. أنا بالعادة باخذ وبمشي. بدك تطولي بالك يا آنسة، بدك تطولي بالك، نحن يعني كثير مبسوطين بوجودك عنا. آنسة شوفي، هي بنتي شاطرة بكل المواد، بس بالإنجليزي كثير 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 ضعيفة، بدنا إياك تعطيها كم درس بركي تمرق هالسنة وتنجحها. أنا إيش دخلني بالحكي؟ قبضني خليني أمشي. الظاهر بتحب طلقة سلف. قديش بدك؟ بدي 10 ليرات. 10 ليرات؟ ايه. لك مستحيل، 10000 رح اعطيكي. جيبي لها، جيبي لها 10000 ليرة، 10000 ليرة يلا. What's your name? My name is سارة. برافو، شاطرة، مبينة آنسة شاطرة كثير. تفضلي هدول 10000 بالتمام والكمال، خديهم سلف لأنه مبينتك أنت بتحبي تقبضي سلف. كل هدول إلي؟ إيه إليك وبتستاهلي أكثر، بس بنتنا تنجح وبتاخذي دبلوم إن شاء الله. أنا إيش دخلني بالإنجليزي بالفرنسي؟ أنا بدي أروح، bye. شو تروحي شو bye؟ ليش أنت شو شغلتك جاي لهون؟ مو جيتي تعطي لبنتي درس بالإنجليزي؟ لا. لكن مين أنت؟ أنا الشحادة. شو؟ شحادة؟ إيه شحادة. افتحي الباب.